Okay, war ein schwieriges Spiel. Wir wussten das, weil der Gegner sehr tief stand und natürlich auch durch die Erfahrung, die sie gemacht haben gegen Future, wo sie sich qualifiziert haben, haben sie auch gute Erfahrungen. Sie haben, denke ich, heute genauso gespielt, defensiv diszipliniert. Wir haben in der ersten Halbzeit haben wir zu langsam gespielt, auch zu wenig provoziert nach vorne. Wir haben das in der Pause angesprochen und zweite Halbzeit waren besser, hat Afshar auch natürlich viel dazu beigetragen. Aber noch einen Elfmeter verschossen. Ist eigentlich Remy schießt im Training auch und da schießt er eigentlich immer Tore. Und heute hat es nicht geklappt. Gut, wir haben dann schlussendlich das erlösende 1 zu 0 noch geschossen mit einem schönen Spielzug über Guendouzi und Shahed. الماتش كان صعب زي ما توقعت وزي ما قلت للعيبه قبل المباراه ان المباراه محتاجه جديه. الماتشات دي بتبقى صعبه، الفرق بتبقى من الدرجه الثانيه بتبقى عندها دوافع كبيره جدا وعايزه تظهر، وان هم هيدافعوا وهيبقوا طول الوقت مضايقين مساحات قدر الامكان كلهم تحت الكوره، وان ده واضح ان هم عندهم خبرات في اللعب بالطريقه دي لان ده كان واضح جدا النهارده. كمان عندهم حماس كبير، كانوا مقفلين جدا في الوقت. في الناحيه الثانيه احنا كنا سيئين جدا الشوط الاولاني، حركه قليله جدا، مفيش لعب لقدام، في تراخي كبير جدا في الشوط الاولاني. اتكلمنا مع اللعيبه بين الشوطين المفروض نعمل ايه، نزلت قفشه، قفشه حرك الامور بشكل كويس جدا، بدا يلعب لقدام، بدا يحرك الامور، عمل ماتش كويس قوي. وجالنا ضربه جزاء، رامي عاده في التمرين ما بيضيعش ضربه جزاء، يعني كل ضربات الجزاء اللي في التمرين بيجيبها ممكن دي تكون اول ضربه جزاء اشوفها رامي بيضيعها. اللي حصل كملنا وحاولنا وبدأ يبقى في محاولات لغاية ما احنا قدرنا نجيب الجون الفوز اللي حل الأمور بلعبة جميلة جدا من القندوسي، لعبها كويس قوي لحسين الشحات وكسبنا في الآخر 1-0 وتأهلنا للدور اللي بعد كده. كنت عايزه تقولي ايه قبل ما نكمل كلامنا؟ حاجه ليها علاقه بضربه الجزاء مع اخر التقرير يعني كنت بتقول. كنا بنتكلم يعني حالنا حال كل الناس طبعا على موضوع ضربه الجزاء ورامي ربيعه، لان ناس كتير برضو اتكلمت امبارح لو ليه يضيع ضربه الجزاء وربطوها بالتمديد، ويعني اول ما يمدد يعمل حاجه زي كده. انا برضو شايف ان ده يعني ظلم شويه، انا مش شايفه ان ده دلوقتي ليه لازمه خالص. ووارد على فكره يعني نجوم عالميين بيضيعوا ضربات جزاء، ما فيهاش اي مشكله، ما بنقولش ان ده يعني مش غلطه، ممكن تكون فعلا غلطه، بس التحامل اللي موجود برضو مش في محله ومش في وقته. ده اللي انا كنت عايزه اعلق عليه بصراحه، يعني لو انت كمان شفت التعليقات اللي اتعملت على ضربه الجزاء. بصي، ما طبيعي ان الجمهور بيبقى متضرر ضربه جزاء، فضيعها اكيد من وجهه نظر الكم الاكبر من الجمهور ملوش لازمه. لكن يعني احنا هنا مش بنتكلم على ضربه الجزاء بتاعت امبارح في المطلق. ضربات الجزاء طبعا اكيد ديها تكنيك وبيتدربوا عليها اللعيبه وكل حاجه، لكن برضو في مساحه يكش 10% للقدر، يعني في حاجات كده بتبقى قدريه. على كل الاحوال تعالوا ننسى ماتش امبارح ونتكلم ان شاء الله في سياق حلقه النهارده عن اللي جاي باذن الرحمن.